السلام عليكم الحبايب ديالي، كيف نتوما؟ مزيانين؟ لاباس؟ هانيين؟ نطلب الله يكون بخير وعلى خير، ومبروك عيدكم بالصحة والهنا وطويل العمر ان شاء الله. هيتلا من عاش ان شاء الله بطويل العمر ان شاء الله الجميع الاسرة المغربية داخل الوطن وخارج الوطن، وخوتنا الجزائريين تا هما كنباركوا لهم، مبروك عيدكم بطويل العمر ان شاء الله، وباش ما تمنيتو الصحة والهنا وراحة البال لجميع الدول خارج الوطن وداخل الوطن بصفة عامه. والكلمة لاله امر ديالي، الحبيبة ديالي. المهم سلام اخواتي، كيفاش نتوما؟ لاباس؟ بخير؟ مبروك عيدكم، نتمنى تكونوا كاملين لاباس وبخير. المهم كما كتشوفوا معنا اجواء العيد، ما بصراحة شوية شوية اجواء العيد. الله. ياكو. المهم كما كتشوفوا هنايا ماما عملتنا واحد الحلوة. ما تديوش. ها واحد الحلوة عملت الكلمه. حلوة ماشي واحده. ما تنساوش ال like و subscribe. هايدك هايدك. او bisous. ما bisous. ديرش عليها خوتي، راها تمات الخلعة الحولي تمات. يلا والكلمة لباهم حزنان. حزنا للحوي. يلا. عيدكم مبارك اخوتي، تعيدوا بالصحة والهنا، عيدا من عيد العبد العيد العبد ان شاء الله. سلام اخوتي، كيف نتوما؟ لاباس؟ حال لاباس؟ امور هانيه؟ كما عيدكم مبارك، تعيدوا تعاودوا باش ما تمنيتو، يخليكم ربي ما عزيز عليكم. ما تنساوش شي like، و اللي باقي ما اشتركش في القناة يشترك. صافي نعسوتهم. يلا والكلمة للا وئام ورا الكاميرا. السلام اخوتي، كيف نتوما؟ مزيانين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ عيدكم مبارك بالصحة والهنا واش ما كتمناو، ويخليكم ربي والديكم، واللي ماتوا الله يرحمهم، الله يدخل عليهم الرحمة في هذا النهار ان شاء الله يا ربي، والله يرزقكم من حيث لا تحتسبون ان شاء الله. ايوا اخوتي، كيف ما كتشوفوا هذا هو صباح العيد ديالنا هنايا، كنشاركوه معكم بحال كل عيد. وما تنساوش وما تبخلوش علينا باللايكات و partagez الفيديو، واللي باقي ما abonné ش يتابونا اخوتي. ايوا انتم مع قمر فيها النعاس. كلشي كتحرقني. امر اخوتي مرضت لي من نهار فاش دخلنا الحولي وهي مريضه، والله ما عرفتش يا اخوتي. اللي كيعرف شي حاجة يقولها لي، خليها لي في التعالي. العائلة معي كتشوف الحولي كتموت كتموت. واخوتي الفطور ديالنا هاد الصباح ديال العيد شي فطور تاع الفطور، من بعد تنجبدو الكبيدات الحولي ان شاء الله يا ربي بنفطروا بها. انت تشوفوا من العيال ما فيهم كاع هاد الماكلة. وبقاو معانا اخوتي مع النهاية ديال الفيديو مع الدواره. تخاطن العيد. تخاطن شنو يا اخوتي، ما غنشاركش معكم الذبيحة، راه مرة اخرى اي فيديو في العيد اخوتي كنعدوه كيطلع لنا عليه. واحد كيزولوه لي مرة. كيزولوه لنا، فهمتيني؟ ما كيدوز نهار كنمسحوه كنعملوه privé، فهمتوا؟ لهذا هذا العيد هذا غنشاركو معكم غير ملي ماما بدات صافي الدواره وتقطع الكبده وصافي. عي شي حاجة خفيفة اخوتي صافي. بالسلامة عليكم. ايوا اخوتي، نتوما كيف ما كتشوفوا هاي الدواره دابا ماما عملت الملاح والخال والماء، ودابا عاد قطع معكم الكبده غشيله. دابا اخوتي كما تشوفوا الكبده ديالنا هي هذه، وهذا ما الشحمه اللي جات معاها مدوره. المهم انا اخوتي كالدراري معايا ذبحوا لي، الله تعالى يرحم لهم الوالدين والله يطول لهم في العمر والله يخليهم لوالديهم. تحية للناس الملاح، شكرا بزاف، جاو ذبحوا لي مساكين، واحترام الصراحة ما كيبانوش ما نحرج حتى شي واحد، جاو ما خلاوني نعمل يدي حتى حاجة والله. الا ودابا غنشارك معكم عيد الكبيده ديالي باش نقطع لوليداتي ان شاء الله يا ربي نقشرا، وهانتم معانا على الطيبات وعاود ما ينقطع الدواره. واخا غسلت اخوتي كانوا معاي وتخاطن، وهذه احترام لكل شيء. انتم اصلا الدم اللي كنزلوا الفيديو العيد دائما كيطلع لنا عليه ال copyright اخوتي، دائما عيد الاضحى كيطلع لنا ال copyright. كما قالت لكم وئام كنزلوا الدم ما كيهي يقبل شي هذا، في احترام لاي واحد. وهانتم معنا اخوتي، التليفون عليا طفالي message. خليكم معنا حتى نعملوا الطيبات. لكم الفيديو ديال العيد والفيديو ان شاء الله غنزل لكم في الفايز رشيده وئام. رشيده وئام الملك والاسرة العلوية، الله يخليه لنا والله يطول له في عمره والله يحفظه والله يشافيه ويعافيه. ايوا هذا المهم اخواتي كيف ما كتشوفوا دابا كنعمل قطيبات هادو د الجداد، هادو القمر والنبار كياكلوا كلشي اللحم. القمر كذاك كيمكن لك شي نهار ديال العيد. ما في العيد ما كتبغيش تحادي حتى شي حاجة ديال اللحم. ايوا وانتم معنا هذه الكبده عاد عندنا مشرمله هنايا، حتى هي غادي نشويها. انتم معنا ان شاء الله يا ربي حتى الاخر. ما تنساوش ال like، بارطاجيو نتوما اخوتي. انا من عزتي. وان شاء الله يا انا من ربي عزتي. الله يا عواشر مبروكه بصحتكم اخوتي. وانا من المغرب ماشي كزاتاي. الصحة والهنا باش ما كتمناو ان شاء الله يا ربي، ويخليكم ربي والديكم واللي ماتوا الله يرحمهم، وينعاد عليكم ان شاء الله يا ربي بالصحة والعافية. بقاو معنا خوتي حتى الاخر. انتم اخوتي هما الجبده ديالنا وهذيك كبيده، ها هي ماما عيات اخوتي، تشوف العيا باينة في وجهها. عييت ومريضه ما عنديش. والقمر كانت نعسات وفيقتها. ها هو با. عيدكم مبارك، تعيدوا بالصحة والهنا. كلشي مهلوك، كلشي مصهصط. المهم ها هي الجديدات، هادوما شويتهم، وهذه كبيده. مدلة قمر. وقمر ها هي. وهذا الفطور ديالنا اخوتي نفطروا. بقاو معانا حتى الغدا عاود معانا. ان شاء الله. عاش محمد السادس، عاش محمد السادس، عاش محمد السادس، عاش الملك.